لما دويتي معاه ما يدويش، بحال شي جثة هامدة غير جالس في بلاصتو. حنا اللي خاصنا نشاركوا معاه الهضره، حنا اللي خاصنا نعرفوا واش خاصو شي حاجه. ما بقاش حتى كيقول لك واش خاصو شي حاجة ولا ما خاصوش. اخر حاجة البارح دويت معاه، سولته، قلت له واش طليت معاه العشية كامله، قلت له واش كضرك شي حاجه؟ قال لي لا. قلت له واش بغيتي شي حاجه؟ قال لي لا. حتى الليل عاد قال لي واش كاين شي حاجة ناكلها؟ قلت له واخا. طلعت له الوالدة كلا، خدا الدواء ديالو، من موراها التنفس ديالو ولا قلبه كيضرب اكثر من القياس. كان عبرنا له دقات القلب لقيناهم وصلوا ل 140. واحد شوية بداو كينزلوا عاوتاني دقات القلب، واحد شوية l'appareil ما بقاتش كتعرف لا دقات القلب لا الاكسجين لا والو، ما بقاتش تعرف لا واش طالع ولا نازل. حتى وصلت ديك بقينا كنقولوا يمكن كنا دايرين له الاكسجين، كنقولوا يمكن غادي يتسرح له التنفس. هو ديك الساعة ماشي مشكل ديال التنفس، هو ديك الساعة صافي راه السيد وصل الاجل ديالو. حنا ما عرفناش وبقينا كنتسناو يمكن غادي يتسرح. الوحدة قال 25 قدامو الامانة امانه قبل ما.